السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. النهارده هعمل معاكم الغدا. بصوا اكل فسفور اكل سي فود، بس عظمة عظمة، يعني حاجة كده من الآخر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالوا يلا نخش كده على طول بدون مقدمات نشوف هنعمل ايه. معايا بقى ايه؟ معايا نوعين من الجمبري اللي هو اللي انا في الموف ده، الطبق الموف ده صغير صغير شويه، فانا هسلقه كده واعمل منه شوربه سي فود. ومعايا جبنه موتزاريلا، ومعايا زيتون متقطع قطع صغيره، ومعايا كمان قواعد البيتزا الجاهزه دي اسمها برافو. ومعايا فلفل بقى على طماطم متقطعين صغير، ومعايا نوع جمبري انا مقشراه. انا طبعا كنت مصوره لما لما قشرته، بس للأسف التليفون بتاعي كان ما فيش ذاكرة، وأنا عمّالة بقى أصوّر وأقشّر وأعمل حاجات. لقيت في الآخر إيه، ما فيش حاجة اتصوّرت، فمعلش بقى. بس كان جامبو حلو كده، كان حجمه كبير، دلوقتي هافرجكم عليه من قريب. أول حاجة هابدأ بيها خالص إن أنا هاشيل الزفارة بتاعة الجمبري اللي هاعمل منه الشوربة. تمام. هو جمبري كامل بالقشر بتاعه، عشان القشر بتاعه هو اللي بيدّي لي طعم حلو جدًا، وبيخلّي لي الشوربة بتاعة السي فود تقيلة وحلوة جدًا وغنية بقيم غذائية كتير. أنا ما قشّرتوش. تمام. أنا عندي نوعين زي ما قُلت لكم، نوع أنا قشّرته امبارح، والنوع التاني دوًّا اللي هو بيتسلق. أولًا ده كان عندي بايت اهون في الفريزر، بُصّوا أنا قعدت أقشّر بقى فيه وكده، وفاكرة إن أنا باصوّر، أتاريني ما باصوّرش، يحسّر عليّا. تمام. طبعًا غسلته كويس جدًا، دلوقتي هاعصّر عليه ليمون عشان يدّي له نكهة حلوة وريحة حلوة، ويضيّع لي أي زفارة منه. هنعمله برضه هنعصّجه كده زي اللحمة المفرومة بتتعصّج كده، هندّي له تعصيجة وهنسيبه يستوى كده في عرقه. تمام. ده علشان أحطه على البيتزا من فوق. لكن اللي باسلقه دوًّا اللي أنا باضيّع الزفارة بتاعته، ده علشان خاطر هنعمله شوربة. تمام. هاقول لِك النهارده على أحسن طريقة تاخدي منها شوربة سي فود ومستحيل يكون ليها ريحة زفارة. بُصّي كده، أنا جِبت مصفى نضيفة، هاصفّي فيها الجمبري اللي أنا عملته ده. أنا حطيت فيه ربع بصلاية صغيرة كده، ومع شوية مَيّة وحطيته على النار. هاغسل برضه الحلة عشان أي زفارة ليه تروح. الطريقة دي من مميزاتها إن أنتِ ما بتشميش أي ريحة زفارة للشوربة، بتاخدي بس نكهة الجمبري الحلوة القوية بتاعة إيه، البحر دي، لكن ما فيش أي زفارة. رميت حتى البصلاية اللي أنا سلقت إيه، فيها الجمبري. تمام. دلوقتي بقى هاشطفه شطفة حلوة، وبعدين هاعمل معاه كمان أصابع الكابوريا دي. دي صوابع كابوريا أنا كنت جايباها من فترة، وقُلت بقى أستخدمها بالمرّة النهارده. هاقطّع بقى بصلاية كده صغير في الحلة، هاعمله بقى دلوقتي في عرقه بعد ما ضيّعت منه أي زفارة. أنا طبعًا غاسلاه حلو جدًا، غاسلة الجمبري ده حلو جدًا 3، 4 مرات، والمرّة الأخيرة دي بقى اللي كانت على النار مع البصلاية كده إحنا ضامنين إن ما فيش أي زفارة فيه خالص. الحجم بتاعه حلو جدًا. اللي أنا بقى مقشّراه كان حجمه أكبر من ده، ولكن للأسف يا حسرة زي ما قُلت لكم طلع الموبايل ما بيسجّلش في الآخر. دلوقتي حطيت نقطة من الزيت كده على البصل بتاعي. جرّبي كده الجمبري بالطريقة بتاعتي دي هتلاقيه حلو جدًا، ومش هيكون فيه زفارة فيه خالص، خالص، ولا الشوربة فيها أي حاجة. بعد ما شطفته من المَيّة طبعًا وصفّيته من أي مَيّة فيه، حطيته على البصل والزيت، وهابدأ أقلّب فيه كده لحد ما ياخد صدمة مع البصلة. أنا سايباه يا جماعة زي ما قُلت لكم بالقشر وبكل حاجة، عشان عايزة ياخد نكهة حلوة للشوربة بتاعتي. بجد من أحسن الحاجات والأكلات الجميلة ومفيدة ومغذية الجمبري. صوابع الكابوريا دي كانت عندي في الفريزر، هابدأ إن أنا برضه أحط منها كده إيه، شوية مع الجمبري بتاعي اللي أنا هاعمله دوًّا للبيتزا، وكمان هاحط شوية على الجمبري اللي هاسلقه، يعني هاستخدم للاتنين. يعني عاوزة كده إيه، أخلّيها شوربة سي فود مليانة حاجات. بس بقى جيت أدوّر على كاليماري في الفريزر ما لقيتش للأسف. ما فيش مشكلة إن شاء الله تتعوّض المرّة الجاية. إحنا بنحب كل فترة نجيبه ناكله كده. عايزة أقول لكم أنا ما كنتش باكله خالص قبل الجواز. جوزي بقى اللي عوّدني قال لي: "لأ أنا باحبه." وبقيت أعمله له فباكل بقى معاه عشان أفتح نِفْسه. دلوقتي هاحط البهارات بتاعتي، هنحط معلقة كبيرة من الكزبرة، معلقة من الفلفل الأسمر صغيّرة، معلقة كبيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من بهارات السمك. البهارات دي أنا جايباها من عند عطار جنبنا بس حلوة جدًا وريحتها تحفة. زي ما قُلت لِك أي بهارات ريحتها حلوة حطيها. وطبعًا اوعي تنسي الكمون، أهم حاجة الكمون. الكمون أساس أي أكل بحري. هاحط بقى معلقة كبيرة كده من الكمون وأقلّب، عايزة أقول لكم الريحة تحفة، تجنن. ونقلّب كلّه كده مع بعضه. تمام. قواعد البيتزا دي أنا جايباها من واحد جنبنا كده بيقف بعربية. في منها برضه بيبقى من جيني عامل برضه علب كده، دوّري كده في السوبر ماركت وكده. أنا جايبة ال3 ب15 جنيه. بُصّوا إحنا كده خلاص عصّجناه وضبّطناه، وحطينا عليه شوية من الطماطم والفلفل اللي إحنا مقطّعينهم للبيتزا. بيدّي له طعم وريحة حلوة جدًا. عايزة أقول لِك والله النهارده هناكل أحلى شوربة. دايمًا أعملها لجوزي ويشكّر فيها أوي. حطيت ورقتين من اللوري برضه عشان يدّي لي نكهة حلوة جدًا.
وهقلب كله مع بعضه كده. بس كده هي كده ايه، هزودها بقى شويه ميه وخلاص، وهسيبها تغلي غلوتين، وبعدين هضيف لها كريمه الطبخ. انا جايبه كريمه الطهي دي ب 25 جنيه. جوزي بقى مش مصدق، لا معقول دي صغيره؟ قلت له والله جايباها ب 25 جنيه. بيقول لي لا انت تضحكي عليا. قلت له لا والله انت اللي اسال عليها. دي جهينه انا دايما بجيبها، يعني حتى في العيد ميلاد اخر عيد ميلاد عندنا كنت عامله بيها صوص الشوكولاته، كنت جايبه بتاعه الحلويات ب 25، فهي سعرها غالي شويه. طبعا لو مش عندك حطي، ممكن تحطي قشطه، هتديلك نفس الطعم، بس تضربيها كويس في الخلاط او بالعجان وخليها كريمي كده. هغسل بس الطاسه دي علشان بقى ايه، يلا نشوح كده الجمبري بتاعنا ونظبطه علشان البيتزا. هو ده زي ما قلت لكم اهو، دول نوعين اصلا. كان نوع عندي في الفريزر متفرز اللي هو الاورنج ده صغير شويه، وكان عندي النوع التاني الجمبري التاني دون اللي جوزي جابه لي بقى امبارح، لونه رمادي كده. هنقطع برضو صوابع الكابوريا دي، هي جميله جدا وما بتاخدش وقت على النار، بتستوي على طول، فحطيها اخر حاجه. انا حطيتها في الاول ما ظهرتش بصراحه في الشوربه دابت كده في الشوربه، فحاولي تحطيها اخر حاجه على النار، انها بتستوي جدا. دلوقتي هقطع برضو بصل، ويستحسن لو تبشريه بالمبشره بتاعتك علشان خاطر يبقى مفتفت كده، وتحطيه برضو على البيتزا يديلك طعم حلو فيه. بصوا ممكن تعملوا الجمبري ده اللي هو المتقشر ده بانيه كمان. هسيب لكم الطريقه تحت الفيديو في صندوق الوصف، انا كنت عاملاه بانيه في سندوتشات بس كانت تحفه وجميله جدا. هنجيب بقى معلقه كده ونقلب بيها البصله بتاعتنا، البصل كل شويه يقع. احنا غاسلين البوتاجاز ومخلينه زي الفل، فلو بصله وقعت هنحطها تاني. هحط بصلايه تمام، وبرده هبشر كده شويه على الشوربه بتاعتي. عيني وجعتني من البصل. بصوا بقى الاكلات دي انا بحبها جدا. انا كنت الاول ما بحبهاش زي ما قلت لكم، بس بعد كده حبيتها عشان جوزي وتعودت عليها وبقيت باكلها على طول. وبصراحه اي حاجه مفيده للجسم انا بقيت باكلها. يعني احنا هنستخسر في نفسنا او مش هنحب حاجه؟ لا، هي حاجه مفيده فنحبها لجسمنا. دلوقتي برضو هجيب بقيه البهارات بتاعتي وهنزل برضو بيها. بصوا هي القصه في انك تحطي كمون كمان. الكمون ده حلو قوي، بيدي نكهه حلوه قوي للاكلات البحريه وللسمك والحاجات دي. ده فص ثوم، هبشر منه شويه على الشوربه وشويه على البصل اللي انا بحمره ده. يبقى نص البصل، نص التومه على البصل اللي بيتحمر، والنص التاني على الشوربه، عشان يدي ريحه حلوه ونكهه حلوه ليها. تمام. اهم حاجه التوم، التوم بيدي طعم حلو جدا للاكلات برضو البحريه. حطي منه برضو نص فص كده، هيفرق معاكي في الطعم وهيخليك الشوربه حلوه جدا. دلوقتي بقى هحط الجمبري اللي انا ايه عايزه اعصجه دون، او عايزه اديله صدمه مع النار. انا بسميها تعصيج لانه زي اللحمه المفرومه، بنعصجه كده بالبصل. هنبدا نقلبه كده شويه، هتلاقيه هو بينزل ميه من نفسه، يعني هو من نفسه هينزل كده ميه، زي ايه ما يقولوا بعرقه كده. طبعا عايزه اقول لكم الريحه تجنن. يا ريت في حاجه اقدر انقل لكم مؤثرات، والله اقدر انقل لكم الريحه الجميله دي وتشموها معايا. طبعا ممكن بعد ما تخلصي الشوربه بتاعه السي فود دي تصفيها عشان تحطيها زي ما هي، يعني تحطيها صافيه كده ومفيش فيها اي جمبري او اي حاجه. بس احنا كاحنا بنحب الشوربه كده يبقى فيها جمبري، ونقعد نطلع ونقزقز ونتسلى. هحط كمان شويه من الصوابع بتاعه الكابوريا. جوزي كان عايزني احطها كلها بس انا حطيت شويه بس، وسبت شويه لمره تانية. يعني لو في مره تانية هنعمل برضو الاكل البحري دي هبقى اعملها ان شاء الله. بس كده خلاص. حطينا بقى، هنحط نفس البهارات اللي حطيناها على الجمبري المسلوق، هنحط نفس البهارات هنا برضو على الجمبري اللي هو عايزين نعمله بعرقه ده. هنحط الفلفل الاسمر، الكمون، الكزبره، وهحط شويه من الفلفل مع الطماطم اللي انا عاملاها دي. انا الطماطم والفلفل مقطعاها عشان البيتزا، بس خدت منها للجمبري. بصوا بقى، وجبت بقى ايه شويه حلويات كده عشان البيتزا بتاعتي. جبت الزيتون المتقطع دون ب5 جنيه، وجبت الموتزاريلا ب10 جنيه، وجبت الكاتشب ده كان عندي هطلعه بقى دلوقتي عشان ادهن بيه وش البيتزا تاخد لون حلو كده. وطبعا كريمه الطبخ او الطهي دي زي ما قلت لكم جايباها ب25 جنيه جهينه. تمام. بس ده مش هحط اكتر من كده، هو كده حلو قوي. هو كده غدا مختلف، حبينا نغير شويه لان احنا ايه، الواحد ساعات بيزهق انتوا فاهمين من الاكل المعتاد وكده، والفراخ واللحمه والحاجات دي والبرجر. فده اكل كده خفيف وسريع. وكمان انا ما عجنتش ولا عملت اي حاجه. فالبيتزا انا جبتها جاهزه وخلاص، يعني وقت مش هياخد مني وقت. اكله سريعه كده وهتاخد مني وقت بسيط، ربعايه. هزود الشوربه شويه ميه عشان خاطر تعملي 3 4 اطباق كده حلوين. وبس كده خلاص. هغطيهم بقى، اهم حاجه نغطيهم علشان خاطر يستووا كده مع بعض، والميه ايه
ما تنشفش منها. وكمان حطيت هنا على الجمبري هون اللي بعرقه دون البهارات بتاعته، وحطيت الفلفل والطماطم. كده مية مية بجد، الريحة تجنن تجنن، مش قادرة بصراحة استنى. يلا يا عم خلص يلا استوي عشان اكل. تمام كده، انا ما عملتش اي حاجة تانية. في بقى ممكن لو انت حابة يعني برضو تغيري في الاكلة دي، ممكن تعملي رز احمر بالجمبري وتاكليه، بيبقى حلو قوي. بدل البيتزا يعني، في قدامك كذا خيار تعمليه. انا عملته معاكم برضو قبل كده في فيديو. هنقلب كل الحاجات دي الحلوة دي وبس كده. برضو هضيف هنا شوية مية صغيرين جدا وهغطي عليه. هغطي عليه عشان خاطر المية بتاعته ما تنشفش، انا مش عاوزة المية تنشف خالص. يعني عايزة الصوص بتاعه ده يبقى موجود، لان انا هبقى اضيفه على الشوربة بتاعتي. هنجيب بقى الصواني بتاعتنا الحلوة ونستخدمها ونحط بقى الحاجة. كده خلاص الشوربة يعني ايه غليت وزي الفل وزي العسل. هنجهز بقى البيتزا بتاعتنا. بص انا كنت عايزة اجيب الفرشة، بس فرح خدتها كالعادة، بتقعد جنبي على الرخامة كده تشد الحاجات من المطبقية بتاعتهم. فاخدت الفرشه، فانا هدهن بايدي، دهنت الزيت بايدي. كنت مفكره الصينيه دي هتكفي الاتنين بيتزا، بس مش هتكفي. فانا هشتغل بواحده مفيش مشكله، وبعدين هجيب صواني تانية واعمل فيها. هحط شويه من الكاتشب عادي جدا يعني خالص. ممكن تعملي برضو انتي الصلصه بتاعته بتبقى حلوه برضو، بس هو الكاتشب حلو، مش بيغير الطعم، بيخلي الطعم حلو برضو عادي جدا. ممكن تجيبي 5 طماطميات تضربيهم في الخلاط وتصفيهم كويس. وقت ما يتقلوا هتحطي عليهم توم وشوية سكر وشوية بقى فلفل أسمر، يبقى كده صلصة جاهزة عندك للبيتزا. هنزل بقى بالطماطم والفلفل بتاعي الجميل دون. كل دي بيدي ريحة حلوة للبيتزا بتاعتي ونكهة حلوة، وبيبقى شكل الحاجة حلو. لو عندك فلفل ألوان كمان حطي. الجمبري بقى حلو جدا، تعالوا بقى ندوقه كده ونشوف استوى ولا ايه. حلويات حلويات البحر بجد. كمان الجندوفلي والحاجات دي انا عاوزه اجيبها. ما جربتش الجندوفلي ده خالص قبل كده بصراحه، فانا ناويه ابقى اجربه. انا مرتين او ثلاثه كده رحت كلت عند واحد في المنصوره اسمه التوارجي. الاكل بتاعه رهيب، البحري رهيب، حاجه كده تحفه. كله حلو ما عدا بس السمك الفيليه، لان انا مش بحب السمك الفيليه. مش بستلطفه يعني، فاهميني. هفضل اقلب فيه كده شويه وخلاص. وبعدين هندوق دلوقتي علشان خاطر ايه، نحط الجمبري بتاعنا على البيتزا. عايزه اقول لكم كده خلاص الجمبري المسلوق بقى جاهز معايا، وكمان الشوربه بتاعته ريحتها طلعت وفحفحت كده البيت كله. هنقطع كده من الجنب الكريمه بتاعتنا. ماشي، وهنفضي بقى منها شويه. حطي شويه على قد ما تقدري براحتك خالص، رياحك. 25 جنيه 25 جنيه، المهم تاكلي احلى حاجه. انا بوظت الميزانيه خالص، بس مش مشكله، ربنا يستر هننزل في اخر الشهر نقول لله يا محسنين لله ربنا يسترها ان شاء الله. الاكل البحري غيه، فاحنا غاويينه، فبصوا ما بنستخسرش في نفسنا بصراحه، نجيب كريمه عادي ونحط. برضو الجمبري ده ريحته جميله جدا جدا. هقفل بقى عليه خلاص الجمبري المسلوق. والجمبري التاني كمان هقفل عليه لانه خلاص بقى جاهز معايا. وكده انا ظبطت البيتزا بتاعتي، هحط التانيين برضو وهظبطهم في الصواني وارجع لكم تاني. خلاص كده انا ظبطت كل البيتزا بتاعتي. همسك بقى الجمبري، جوزي جاي يهندس عليا ماشي. فهتلاقوني دلوقتي الرياكشنات بتاعت وشي اتغيرت خالص. هحط بقى الجمبري. تمام. بس كده. انا مش مسويه الجمبري ده كويس قوي، يعني مسوياه نص نص عشان هيكمل سواه في الفرن. الاقي جوزي يقول لي لا، ما تحطيش الجمبري دلوقتي، حطيه في الاخر عشان ما يجلدش. انت مالك انت ومال الطبخ ومال الحاجات دي؟ انت روح انت اكل العصافير بتاعتك، مالكش دعوه بيا انا كل شويه يجي يهندس كده عليا ويقعد بقى يقول لي لا حطي كذا واعملي كذا، وانا بسمع كلامه يعني في الاول وفي الاخر. بس انا خلاص حطيت الجمبري، مش هشيله تاني، انا حطيته خلاص، الموضوع خرج من ايدي والله انا على طول بحطه كده في الاول يا جماعه، ما بيحصلوش اي حاجه. بصوا شايفيني بقول له ايه، انت تاكل وانت ساكت فانا دلوقتي بحطه، يعني طول عمري بحطه كده، بجيب البيتزا واحط الجمبري في الاول ويكمل سوا في الفرن عادي خالص، وبيبقى جميل ولا بيجلد ولا اي حاجه. هم حرين في المحلات يعملوا اللي هم عاوزينه. اصلا في المحلات بيحطوا جمبري صغير خالص، فطبيعي يبقوا خايفين لا ينشف ولا حاجه، احنا حاطين جمبري جامبو. ده شكل البيتزا اهو، هندخلها بقى الفرن من غير موتزاريلا، ولما تستوي كده من تحت وتاخد لون هطلعها احط عليها الموتزاريلا. انا دلوقتي بحط عليها الموتزاريلا، هي خدت لون مني في الفرن، فطلعتها وحطيت عليها الموتزاريلا. وكمان البيتزاهيتين التانيين دول، الاتنين التانيين برضو سويتهم تلات ارباع سوا، وهحط عليهم الموتزاريلا. وبعدين هدخلهم بقى كلهم اهما، هحط عليهم برضو موتزاريلا وادخلهم الفرن.
الجبنه دي يا جماعه انا جايباها سايبه بس كويسه وبتمط وحلوه يعني. خلصنا خلاص كده البيتزا والشوربه بتاعتنا جاهزه كمان. احلى شوربه سي فود في العالم، ايه ده؟ مين احسن حد بتاع حاجات بحريه في مصر؟ حد يقول لي. احنا ولا قدوره. انا مش عارفه مين احسن حد بتاع بحري بصراحه. انا في المنصوره اعرف لكن في القاهره ما اعرفش. في المنصوره اعرف الصباحي بيعمل اكل حلو قوي بحري، تورجي طبعا. في كذا حد يعني. في محل برضو كبير في توريل اسمه كابوريا. بيعمل اكل حلو جدا، تعدي كده من جنبه وانت تحت كده في الشارع، هو في الدور التاني، تشمي ريحه الحاجات البحريه. تبقى هين عليكي تخشي تاكلي المحل كله وتطلعي. اول واحده خرجت جهزت معايا خلاص هقدمها بقى. واللي هياكلها بقى يلحقها هياكلها. والتانيين بقى ايه هسيبهم ياخدوا وش كده معايا. واول لما الجبنه تمط هطلعهم على طول، او الجبنه تسيح يعني. دي البيتزا اهي شكلها النهائي بجد خطيره. بصوا جايه اشيل البتاع وقعت الشوربه. يا رب جوزي ما يشوفنيش يا رب. هيدهمني في جنابي. لا هو الحمد لله مش هنا، هو بعيد عني. همسح بقى اللي انا عملته ده بسرعه قبل ما يجي يشوف اللي انا وقعت الشوربه، عشان هو بيعز شوربه الجمبري قوي. بس كده خلاص. هنحط شويه من الكريمه برضو كده كمان عليها، عشان تدينا لون ابيض اكتر. بس كده. بس عايزه اقول لكم الريحه تهبل رهيبه يا جماعه وحياه ربنا. والبيتزا فظيعه فظيعه. بصوا حاجه كده يعني رهيبه. يا سيدي يا سيدي على الحلاوه. كده خلاص هنروح بقى كده اوريها لكم من قريب الاول، وبعدين هروح اديها لهم. لان هم جعانين جدا. انا ولادي بقى يطلبوا الاكل وما ياكلوش، ولادي يقولوا لنا عايزين بيتزا يا ماما ومش عارف ايه، ومش هياكلوا اي حاجه خالص. بصي شكلها حلو ازاي. والجمبري حلو جدا جدا جدا. مستوي وخطير جدا. والشوربه كمان رهيبه. لو انت حابه تصفي الشوربه من اي حاجه صفيها في مصفى كده صغيره وصفيها. بس احنا بنحبها كده. فكل واحد زي ما بيحب. شوفي جوزك بقى بيحب ايه وولادك، واعملي لهم زي الاكل زي ما هم بيحبوه. واعمل لهم كمان البيتزا دي سهله وسريعه ما بتاخدش اي وقت. البيتزا دي هتلاقيها في اي سوبر ماركت، اسالي عليها. هي بتبقى اسامي شركات بس مش اكتر. لكن هي موجوده في كل حته. فمش غاليه، بدل ما تقعدي تعجني. ولو حابه تعجني برضه هسيب لك طريقه البيتزا. انا عملتها باكتر من طريقه، هسيب لك الطريقه في صندوق الوصف. لو تحبي تعمليها. دي الشوربه. بصوا الحلويات بقى ايه حلويات البحر. جميله قوي. كنا بنجيبها شوربه فواكه البحر. ده شكل البيتزا بقى بتاعتنا بعد ما قطعناها. وهنبدا ناكل فيها. دي التانية تمام. عايزه اقول لكم مفيش الا انا بس البيتزا هي بتاعتي اللي اتاخرت. انا عملت 3 بيتزا عشان خاطرنا على قد العدد يعني. وادي الشوربه بتاعتنا اهي. شايفين يا جماعه الحلاوه والجمال والتقل بتاعها. تحفه رهيبه. بصوا ده البيتزا اهو برده من قريب اهو. احنا كده خلاص خلصناها. والولاد ماسكين بس مرضوش ياكلوا، احنا اللي كلنا. مش عارفه في ايه مع انهم بيحبوا البيتزا. بس ما بيحبوهاش بالجمبري، هما بيحبوها تبقى جبنه كده بس. انا النهارده حبيت ان انا اديلهم فوسفور بس للاسف خذلوني ولادي وما كلوش. ان شاء الله بكره ولا بعده ابقى اعمل لهم بيتزا بالجبن بس. كده خلاص وده شكلها النهائي هون. اتمنى الفيديو يكون عجبكم وتفضلوا معانا، يلا تعالوا كلوا معانا. احلى اكل واحلى بيتزا بالسي فود. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.